السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناتنا حلاوة الأكل المصري. إن شاء الله النهاردة هنعمل فطيرة البلح، هنعملها وبتبقى جميلة أوي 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 أوي، وكمان كلها غذاء لأولادك. طريقتها سهلة جدا ومبتاخدش وقت خالص، وهنعملها من غير عجين ومن غير أي حاجة، وهتشوفوا طريقتها كانت ازاي. بس بستأذنكم، اللي ما اشتركش في القناة يتفضل يشترك ويفعل الجرس، وكمان ما تنسناش باللايك، أهم حاجة اللايك. ويلا بقى نشوف احنا عملنا ايه والفطيرة الجميلة دي طلعت معانا ازاي. معانا نص كيلو من الجلاش، ومعانا كيلو من البلح الرطب، يكون منزوع النوى، مغسول ومتقشر ومنزوع النوى، وممكن تستبدليه بالعجوة العادية خالص. ومعانا كوباية لبن، ومعانا كوباية مكونة من نصها زيت ونصها زبدة، وكمان معلقة فانيليا، معلقة صغيرة فانيليا أو كيس فانيليا. أول حاجة هنبدأ نعملها دلوقتي هنقول بسم الله الرحمن الرحيم، وهنجيب طاسة كده على النار، وهنحط فيها حوالي معلقتين من الزبدة. هنجهز طبعا الحشو بتاع الفطيرة. هنحط معلقتين من الزبدة، وبعدين هننزل بقى بالبلح بتاعنا. أول ما الزبدة تسيح كده هحط البلح عليها على طول. ما شاء الله. طبعا أنا هسيب البلح هنا بقى دلوقتي، هغطيه وهسيبه بقى لحد ما يبدأ يسخن قوي، ويعني يفك كله كده يعني يبقى ناعم معايا عشان اعرف افرده في الفطيرة كويس. هغطيه بقى واسيبه شوية حوالي كده ربع ساعة، وبعد كده بس هقلبه من كل حين لحين كده، هفتح عليه واقلبه. هنا ما شاء الله هو يعتبر هنا خلاص معايا اهوت البلح خلاص. دلوقتي بقى انا هبدأ اطفي عليه النار واسيبه يبرد شوية، عقبال بقى ما انا اجهز ايه الفطيرة بتاعتنا. بس هشيله الوقت من على النار. يلا تعالوا بقى نشوف الجلاش بتاعنا هنعمل فيه ايه. انا هجيب صينية كده، وهبدأ دلوقتي ان انا طبعا يكون صينية مدورة علشان تديني شكل الفطيرة الجميلة. وهدهنها بقى طبعا معايا، واحنا قلنا نص كوباية، كوباية نصها زيت ونصها زبدة، وبسيحهم مع بعض كده. وابدأ ادهن بقى الصينية، وابدأ اجيب ورقة من الجلاش، نصها في الصينية ونصها التاني يكون بره الصينية، بالشكل كده اتنين قبال بعض، نص بره ونص جوه. الناحية التانية بردك هحط نص بره ونص جوه، بالشكل ده كده. وهدهن طبقة من الزيت بالشكل ده كده. هفضل اعمل كل الجلاش بالشكل ده كده، نص جوه ونص بره، علشان لسه بعد كده بعد ما نحط الحشوة هنبدأ بقى نطبق كل الجلاش اللي بره ده. طريقته سهلة جدا، او طريقتها سهلة جدا، ما شاء الله ما بتاخدش وقت خالص. بس اهم حاجة تكوني انتي يعني مجهزة البلح دايما عندك او العجوة، وعاملاها على النار عشان تبقى سهل في الفرد كده. خلاص انا خلصت كمية الجلاش كلها اللي معايا، بس سبت ورقتين بره كده الصينية، ما حطيتهمش لسه. وبدأت افرش الحشو بتاع البلح كده بالشكل الجميل ده. حطي بقى زي الكمية اللي انت عاوزاها، عايزة تزودي اكتر من كده براحتك. وبعدين ببدأ اقفل بقى على الفطيرة بالشكل ده كده. كل ورقة يعني خرجتها بره او سايبة الجزء بتاعها بره، بدخلها تاني جوه اهون، وابدأ ان انا اقفل الفطير بالشكل ده. طريقته سهل جدا. طبعا انا كل ورقة بحطها بدهنها زيت، زيت على زبدة، علشان تبقى مورقة معايا كده وجميلة، ويبقى الفطير بتاعي خفيف خالص. هفضل اقفل كده لحد ما كل الورق اللي بره ده كله يخلص بقى، ويتقفل كويس قوي على الحشو بتاع الفطيرة. خلاص كده بدأت ان انا خلاص اخلصها هون. هنا ما شاء الله خلصت اهيت. بجيب بقى الورقتين اللي انا كنت سايباهم واحطهم فوق على الوش كده، علشان يدوني منظر شكله حلو كده، وما يبقاش الفطيرة بتاعتي مفعكشة كده وشكلها مش حلو.
بحط الورق كده عشان تبقى متساوية وشكلها جميل. وهدهن بردك الورقة من فوق كده بالزيت والزبدة، وبعدين هحط الورقة كمان الأخيرة. خلاص كده ما شاء الله. دلوقتي بقى هنجهز اللبن اللي احنا قلنا عليه. هجيب كوباية اللبن احط عليها حوالي معلقتين من السكر، وكمان معلقة فانيليا، وهقلبهم كويس مع بعض كده. وبعدين هبدأ ان انا اسقي بقى الفطيرة باللبن بكوباية اللبن اللي معايا بالظبط كده. واول ما تبدأ تتشرب بقى خالص اكون طبعا مسخنة الفرن ومشغلة الفرن من تحت ومن فوق، وادخلها الفرن. ما شاء الله هي خرجت معايا من الفرن اهي، ما خدتش وقت معايا خالص. بس اهم حاجة خلي بالك لانها ما بتغيبش في الفرن. وهبدأ دلوقتي اقلب الفطيرة بتاعتنا ما شاء الله عليها، ريحتها جميلة جدا. الله عليها جميلة جدا ما شاء الله. ايه رأيكم بقى في الجمال الحلو ده؟ حاجة بجد من الآخر. ولا تقولي لي بقى عجن ولا أي حاجة، احنا ما شاء الله عملناها كده من الجلاش، بس بأمانة بتدينا طعم لذيذ جدا. وكمان في معلومة أحب أقولها لكم، إيه لو الفطيرة طلعت ناشفة معاكي شوية وهي سخنة، حطيها في غطيها بكيس، يكون كيس من الأكياس بتاعة الطعام، غطيها كويس قوي وسيبيها شويه، هتبصي تلاقيها طلعت معاكي وبقت جميله. ما شاء الله الفطيره بتاعتنا هي قطعناها وطريه جدا معانا اهي ما شاء الله، حاجه كده من الاخر. كمنها بقى سخنه فانا مش عارفه اتحكم فيها بصراحه يعني. انا ماسكاها اصلا بالعافيه يعني ما شاء الله. الحشو بتاعها جميل جدا فيها هون، والفطيره كمان ما شاء الله يعني بجد تحفه وجميله قوي. جربوها بقى ويا رب تعجبكم، وردوا عليا بقى في التعليقات تقولوا لي رأيكم ايه. وما تنسوناش باللايك واشتراككم في القناة وتفعيل الجرس، واترككم في رعاية الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.